إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اتقوا الله عباد الله واتقوا الظلم، فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح، فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. عباد الله، أمر الله تعالى بالعدل ونهى عن البغي، فقال إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وروى الإمام مسلم عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى عن الله تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. وإن من كبائر الذنوب عباد الله قصد المؤمن بما يسوءه ويؤذيه، سواء كان الأذى حسيا أو معنويا، وقد يكون الأذى المعنوي أشد وطأة وأبقى أثرا لما فيه من تلويث السمعة ونشر السوء، ولا سيما إن كان كذبا وبهتانا. وفيه يقول الله تعالى: ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ومن مظاهر الظلم والشح إقامة الدعاوى الكيدية التي لا أصل لها، فمن أدى إلى الحاكم بحجة باطلة وحكم له بذلك فإنه يكون آكلا بمال بغير حق. فعن أم سلمة رضي الله عنها أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال أنه سمع خصومة بباب حجرته فخرج إليهم فقال: إنما أنا بشر وإنه يأتيني الخصم، فلعل بعضكم أن يكون أبلغ من بعض، فأحسب أنه صدق فأقضي له بذلك، فمن قضيت له بحق مسلم فإنما هي قطعة من النار فليأخذها أو فليتركها. أيها المسلمون، ولا تجوز المرافعات الكيدية الباطلة. قال تعالى: ولا ترافعوا عنهم. قال تعالى: ولا تكن للخائنين خصيما. يقول صلى الله عليه وسلم: من خاصم في باطل وهو يعلمه لم يزل في سخط الله حتى ينزع عنه، ومن قال في مؤمن ما ليس فيه أسكنه الله ردغة الخبال حتى يخرج مما قال. وبعد عباد الله، فإن الكذب والفجور في الخصومة علامة على اللؤم وآية على النفاق، يجر إلى الظلم ويدفع إلى البغي ويهون أمر الحقوق والاعتداء على الآخرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى
آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، إن مما يردع الإنسان عن الكيد والعدوان الخوف من الله ومراقبته سبحانه واستشعاره والحساب والجزاء. واعلموا أن حقوق العباد مبنية على المشاحة، فلا تسقط بمجرد التوبة فقط، وإنما بردها إلى أصحابها أو استحلالهم والسماح منها. قال صلى الله عليه وسلم: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة. فقال له رجل: وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله؟ قال: وإن قضيبا من أراك. رواه مسلم. فاتقوا الله عباد الله، ولا تظلموا أنفسكم بظلم الناس، وكونوا عباد الله إخوانا. واعلموا أن العبد يموت وحده ويدفن وحده ويحاسب وحده، ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. ثم صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، واحمي حوزة الدين، وانصر عبادك المؤمنين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وأعن ولي أمرنا على البر والتقوى. اللهم اجعل جنودنا المرابطين، اللهم اضغط على قلوبهم وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الظالمين. اللهم ارفع عنا الغلا والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا وعن سائر بلاد المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا